الله أكبر. حلو. حياتي عمر اللي نعيشه الذكرى تنعاد الله. نرجع من جديد شاغل بالي عقلي وحالي وبلحظة لا الله عربي، الله العرب، فديت العرب. معقول انساك. اكشن. ظرفي معك بحسها صر الامل وحدتك في عمر. وهلا والله جاي تكونوا فيديو جديد معكم محمد عتار. كيفكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونوا بألف صحة وبألف خير. اليوم الفيديو يا جماعة فيديو رهيب، فيديو ناري، فيديو صاروخي. وصلتني اصوات رهيبة رهيبة بكل ما تعنيه الكلمة، عن جد يا جماعة. فالمهم يا جماعة اليوم الفيديو هو تقييم اصوات متابعيني، وبعتوا لي اصواتهم على انستغرام. اول ما ابدا بالحلقة يا جماعة لا تنسى تحط لايك وسبسكرايب وشير. ويا جماعة كمان عندي تقريبا نص اللي عم بتفرجوا عليه او نص متابعيني ما لهم فاعلين زر الجرس. فاي حدا هلا عم تشوفني بتمنى منك تفعل زر الجرس مشان يوصلك كل جديد عم بنزله، لانه في ناس عم تقول لي انه ما بوصلنا اشعار، فبتمنى منكم انه تفعلوا زر الجرس ليوصلكم اشعار ويوصلكم كل جديد. يا جماعه انا ما فتحت غير صوتين او ثلاثه مشان اسمع انه كيف الاصوات، فانبهرت الاصوات يا جماعه. فتركت الاصوات الثانيه تكون رده فعلي حقيقيه قدام الكاميرا، بحيث انه ما ابرق اتصنع بالكاميرا وكذا وهيك. بحب انا تكون عفويتي قدام الكاميرا، وبحب اكون اسمع الصوت واعطي ردة فعلي الحقيقية، ما اعطي ردة فعل مصطنعة او هيك. واولا اي انسان فينا عنده صوت حلو، فبلا تنمر بلا تنمر على حدا. رح نسمع صوت انا وياكم سوا، وراح نعطيهم ارقام، يعني 1 2 3 4 5 6 11 كذا. بدي منكم انا اقيم الاصوات من 10، وانتم كمان تقيموا الاصوات من 10 بالتعليقات. فاي صوت تسمعوه انتم بيعجبكم او ما بيعجبكم قيموه، كتبوا لي بالتعليقات شو بتقيموا هذا الصوت من 10. خلينا نبدا بالحلقة ويلا بينا. حبيبة قلبي كبرت سني كل عام وانت حب الهني. حبيبة قلبي كبرت سني كل عام وانت حب الهني. هلا اجمالا صوت طفولي او صوت بنت صغيره، صوتها ظريف حلو كيوت يعني، بس بدك تدريب كتير يا كاتيا. كاتيا اسمها، بدك تدريب كتير. صوتك حلو بس بدك تدريب. اي شخص فينا يا جماعه صوته حلو، بلا تنمر على حدا، وكل الاصوات حلوه. خلينا نسمع الصوت اللي بعده. الله اكبر. الله. كلامك عيونك نظرتك لي حبيت. الله. حبيت. اقسم بالله يا جماعه، اقسم بالله دمعت عيني، اقسم بربي يا جماعه في حنيه بالصوت مو طبيعيه. جنيت. الله. صرت دايرك ارسمك قطعك نعيش ببيت. الله. صرت احسك ليت وهم اشبهك حسيت. لك فديت. حسيت وجنيت جنيت جنيت. الله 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 اكبر، الله اكبر على الصوت. ما شاء الله ما شاء الله. تقييمي لهذا الصوت 10 من 10. اما الصوت اللي قبله يعني بعطي 5 من 10 لانه نسيت اقيم. بس هذا الصوت يا الله رهيب رهيب، اقسم بالله دمعت عيني يا جماعه. اول ما سمعت الصوت اقسم بربي دمعت عيني، كنت ما لاحظته بس اقسم بالله حسيت جواتي هيك شيء. انا بس اسمع صوتك حلوه عيني بتدمع لحالها. بكفي بعد سواك القلب ما راد. يا حلو. ليت الذكرى تنعاد الله. نرجع من جديد. الله. مدري ليه شو اللي خايف منه معنا ومحير قلبي ليا وتبكي العين. تحياتي لك محمد عتار، متابعك من سوريا. حبيبي دخيل قلبك، والله فكرت صوت بنت، اقسم بالله فكرت صوت بنت. ما شاء الله صوتك حلو حبيبي، كتير صوتك حلو. بعطيك تقييمي 8 من 10. حلو صوتك كتير، برافو عليك برافو عليك حبيبي برافو. الصوت اللي بعده خلينا نسمع. بعد 5 ساعات ضحك، خلينا نسمع. انت اختصرت الناس حلو. شكل ومنطوق ما في البشر حادب جمالك تهيأ. حسك عم بتصفي الكلام صف، يعني صوتك ظريف بس حسك عم بتصفي الكلام صف. الغناء بده شوية احساس، بده يطلع من قلبك. اللي بعده. مستقوي فيكي عالدني معك بواجه اي خطر
خطر. حلو. عارف شو عندي طمني ثقتي عمياء بالمختصر. راهنت عليكي وربحت حالي كرمالك صرت يلي حدو مثلك بنت. لو دخل بقى يحارب انتصار. برافو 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 عليك، برافو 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 والله برافو برافو. صوتك حلو، صوتك ظريف. أغلبية المتابعين يا جماعة صوتهم كيوت وصوتهم حلو يعني يا جماعة. فبقيم هذا الصوت هلا لأنه غنيتي بدون مخاوزة بقيمك 10 من 10. صوتك حلو، صوتك حلو، لا صوتك حلو. اللي بعده، يلا اللي بعده. محمد عتال. ما حافظون اغاني كثير بس اسمع صوتي. يلا سمعنا. انا لما بحب بحن بجن بقدم بحلل بجن روحي بغيباتك بتحن تنده وينك. حبيبي. أنا لما بحب بجن بقدم بحلل بالجن روحي بغيباتك بتحن تنده وينك. وينك الله. يوسف حبيبي. ما صعب تصير معلق صوتي، او اذا دربت على حالك شوي يمكن تصير، بس تعليقي او تقييمي للصوت 2 من 10. خلينا الصوت اللي بعده. يلا. أكتر من اللي أنا بحلم الله صوت قوي. بيه مش قادرة أخبرك أنا عليه الله. داني من أول ما ندهت عليه نداني. حلو حبيبي حلو. حياتي وعمر اللي أنا عايشة وأجمل وأصعب قولتها يسيبني وأحس إن أنا وياه ثواني. الله برافو. على قلبي وتمني الله. قلبك يجني ويقول كل اللي حاسس. سوبرانو سوبرانو ما شاء الله. حلو. الشوق علي وبان. الله الله على الصوت، فديت الصوت 10 من 10 والله. رائع صوتك، رائع رائع رائع. 10 من 10 يا سالي، برافو عليكي، برافو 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 كثير. خلينا نسمع. طرزان. دلمن حبيبي. حلو دلمن، حلو برافو عليك، برافو. خامة صوته حلوة كتير بس طرزان حسه، بس برافو عليك حبي، برافو عليك والله. خلي لك يا رب ان شاء الله مستقبل قدامه كتير حلو حبيبي. الله يبعث لك ايام كتير حلوة. قدام الدنيا تفشلني ايش بيا صدقت تحبني فديت من اهتم لك تهملني حبيبي. عشقتك يا بن قلبي الله. يا حبك حسسني بذنبي شكرا لأنك كنت تعبي منك. برافو برافو. يا تعبي. الله عليك الله عليك. صوتك بالعراقي رهيب يا زلمة، رهيب رهيب اقسم بالله. قيمك 10 من 10، برافو عليك. يلا. حبك يديك بالراس حلو. وليني حب واحساس غير انت تاج الراس هذا مكان. الله حبك سو. ناقش بالروح الله. من بالا بد ما تروح امليني هام وجروح هذا مكان وريدك وحضنك حبيبي. الله. اريد اضمك. برافو. بالعراقي ما شاء الله عنك، صوتك رهيب. قيم صوتك 8 من 10 كمان. صوتك رهيب كتير حلو، بس يمكن تعبان شوي. كتبتي لي انت هيك. وعلوا يا جماعه لا تخافوا، انتوا عم بتغنوا لا تخافوا. علوا صوتكم يعني. طالوا مثلا باحساس مثلا معقول انساك، معقول تنساني انا على طول. علوا صوتكم، احكوا غنوا يعني. هذا احساس غناء. فبرافو برافو برافو. خلينا نكمل. برافو. الله اخذك منه ولا. يلا نسمع. أنا مش مجنون ترجع لك أو حنلك أو أغلط شي مرة اللي وقلك تعي. نرجع. أنا مش رح كون لعب بإيدك أنا ما بريدك. ندمك هلأ شو بفيدك ما بينفع.
ما برجع للي زل وفل. الله. انا عم شوفك متل الكل. على شو قولك ممكن ضل او ارجع. حلو حلو ما برجع حلو يا هادي، برافو عليك. وفل. خامتك انا رائعة عم شوفك مثل الكل. الله. على شو قولك ممكن ضل. هادي خامتك رائعة، خامتك قريبة لخامتي، خامة صوتي. خامتك عريضة وخامتك حلوة، برافو عليك، صوتك رائع. بس في تفليتات بعض المطارح بالأفلات غلط، أفلاتك عربك كتير ضعيفة. تقييمي لصوتك 8 من 10 كمان، أنا كله 8. يلا نكمل. أنا مش مجنون ترجع لك أو حنلك أو أغلط شي مرة وقلك تعي نرجع. نسمع الصوت أمان، يلا نسمع صوت أمان. عم لمح لك بدي اياك ومش عم الله. تزبط معي، حلو. ومفكرني ولا على بالي الله. شاغل بالي عقلي وحالي وبلحظة لاواي. الله. خايف قلك انه بحبك واخسر هواك. الله. الله على لمعة الصوت، الله على الإحساس، الله على العرب. العرب يا جماعة، العرب. شو هالصوت الحلو، شو هالصوت الحلو، شو هالصوت الحلو يا أماني. برافو عليكي والله، برافو. قيم لك صوتك 100 من 10. نسمع اللي بعده. يا الله، صوت متابعين يا جماعة رهيب أقسم بالله. وفي الليالي كعنا البنات الله. مشتاق لعنيك وحشني. الله. الله. بالي مشغول بهواك على طول. الله. بديت الصوت. الله، الإحساس لك الإحساس. نسمع. وفي الليالي كعنا البنادي مشتاق لعنيك وحشني لقاك، بالي مشغول بهواك على طول. الله، فديت 10 من 10 والله، 10 من 10. برافو كتير والله، أصواتكم رائعة يا الله، أصواتكم رائعة. خطرنا على بالك، الله حلو. خطرنا يا هوا، كان مالنا ومالك نحنا يا هوا، لبعمرنا هوينا ولا شافك عنينا. طيفك يا هوا. برافو. الله عليك، الله عليك يا أحمد، الله عليك وعلى الصوت الحلو، الله على الصوت الحلو ما أحلاه، ما شاء الله عنك حبيبي، الله يسعدك. خلينا نسمع، يلا اسرع. بالي معك، بالي يلا. ابو الجبين برافو. علي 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 علي. الله. وحياة سواد عينيك يا حبيبي. الله صوت. ما يحلالي ايه والله غيرك، ما يحلالي. هالأسمار اللون، الله. هالأسمار عني. الله أول صوت، الصوت قوي، صوت كتير حلو. تعباني يا قلب خيو، هواك رماني. الله. هواك رماني. الله. يا الله. الله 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 الله. صوت رائع، يعني صوت بياخدك لمحل تاني عن جد. في قوة بالصوت وبنفس الوقت في إحساس، يعني قوة وإحساس مع بعض إذا اجتمعوا بصير الصوت رهيب مثل أصالة يعني. فصوتك رهيب، صوتك قوي كتير، بس بدك تتدرب أكتر على صوتك توصل لمطارح كتير بعيدة. نصيحة مني، تدرب أكتر على صوتك، صوتك رائع ما شاء الله عنك، ما شاء الله. 10 من 10، 10 من 10 على صوتك الحلو. برافو برافو برافو. نسمع. استقوي فيك يا عبد. حلو بواجه أي خطر. حلو. شو عندي طمن سرقتي عمية بالمختصر. هنت عليك والبحر. حلو. حالي كرمالك كسر. يلي حدو مثلك بنت، لو دخل بأي حرب انتصر. دخل بأي أيوة. حرب انتصر. 1 2 3.
غرفي معك بحسها صار اللام الوحدة بتكفي عمر. وقت الشتي حلو. الظهر اللي بتكي راسي عليها، ما في أحلى من بنت الأصل بتشوفك رجال وطفل. حلو، برافو عليكي. ولانه غنيتي 10 من 10. ما بتبعتي انه صوتي، بعرف صوتي مو حلو بس حبيت شارك. صوتك حلو و10 من 10. برافو يا جماعه، والله العظيم اصواتكم رهيبه اقسم بالله. اوكي حبايبي، لهون بيكون وصلنا لنهايه حلقه اليوم. عن جد يا جماعه الاصوات اقسم بالله رهيبه. يمكن فيا جماعه خلينا نوصل هاي الحلقه ل 20,000 لايك تؤدى ودود. خلينا نوصل ل 50,000 كومنت. طبعا علقوا، بس تعلقوا بالايموجي، علقوا ارقام مثلا او هاي او كذا، اي كلمه مثلا علقوها، علقوا فيها، بس تعلقوا بالايموجي لانه ايموجي مجمد المشاهد. فاي لاف ات للكل، واحبنكم واحد واحد. اصواتكم سفاح، بحبكم كثير. كان معكم محمد عتال، واقترحوا علي افكار تحت بالتعليقات. اي لاف يو. غرفي معك بحسها صار اللقم الوحدة بتكفي عمر. وقت الشدة مسنا الظهر اللي بتكي راسي عليها، ما في أحلى من بنت الأصل.